الان يجي يدافع على تبون ويجي يدافع على الجزائر الجديده. هي نعديلها جزائر جديده، هاي نكفر على جده الحلوف بالحلوف. الجزائر الجديده اللي فيها نصابين، محتالين، خداعين، كذابين، مثل هذا اللي كلا مع الناس الكل وما قدرش يبني دار، ما قدرش يتزوج ويدير دار كيما الرجال. هذا يدافع عن الجزائر الجديدة، هنا دينها جزائر جديدة ودينها دولة اللي يدافعوا عليها طيط طيط. الدولة اللي يدافعوا عليها قوس قزح وطيط طيط، أنا نكفر بها، مانيش جزائري، بطلت نعدي الجزائر. إذا كان هذه الجزائر تاعكم الجديدة يا تبون ويا القيادة العسكرية والمدنية ويا أولاد خيرة ويا أولاد فطوم، أنا نكافر بربكم انتم ورب الجزائر تاعكم. على الأقل شوفوا رجال يدافعوا عليكم، ما تشوفوش طيط طيط يدافعوا عليكم. شوفوا رجال، رجال فعولة، ما تشوفوش طيط طيط قوس قزح يدافعوا عليكم، يدافعوا الجزائر. تخلوا طيط.